Hi everybody, welcome to Develop Your English Skills channel. Today lesson is Test and Assessment Types. اليوم غادي نشرحوا الأنواع ديال التيست وكذلك الأنواع ديال الأسسمنت. In the previous lesson, I explained the headline of the test. I give you the definition of assessment, evaluation and test. I also give you the titles and the types of the test and assessment. Now I will explain each of type. I will give you more information. الدرس اللي فات اعطيتكم عناوين رئيسيه على الانواع ديال التيست عامه اللي هما الاسسمنت ايفالويشن او تيست، وكذلك اعطيتكم الانواع ديال التيست والانواع ديال الاسسمنت، وطلبت منكم انكم تحاولوا ما امكن انكم تعقلوا عليهم بزاف، تعقلوا عليهم مزيان باش دابا ملي نعطيكم مجموعه ديال المعلومات على لي تيب ما يتغلطوش لكم المعلومات ويعني وتكون عندكم الامور مرتبه في الدماغ ديالكم. بلا ما نطول عليكم بزاف، let's start please. Assessment types. The first one is summative assessment test. The focus of summative assessment is directed toward the final product rather than the process. يعني كيركز لنا summative assessment على النقطة النهائية اللي كيحصلوا عليها التلاميذ أكثر ما كيركز لنا على العملية التعليمية teaching process. Summative assessment occurs periodically، يعني كيكون في واحد التوقيت معين، مثلا for example the end of the year نهاية السنة، the end of the semester نهاية الدورة or 2 or more units من بعد مجموعة من الوحدات. يعني هذا هو summative that is the definition of summative assessment. It depends on the grades. يعني عامة باش ما تغلطوش بزاف summative assessment كيركز لنا على النقط اللي كيحصلوا عليها التلاميذ. Let's see the next type which is formative assessment test. While summative assessment focus on the final product, formative assessment stresses the process. يعني بما ان summative assessment كيركز لنا على النقطه النهائيه اللي كيحصلوا عليها التلاميذ، يعني الغرض ديالو انه يعطينا واحد نقطه معينه التلميذ ديالو على حساب التيست وعلى حساب الاجوبه ديالو في التيست. formative assessment كيركز لنا على teaching process، على العمليه التعليميه، ما كيركزش لنا على النقطه اللي جابوا التلاميذ. The purpose of formative assessment is not to assign grades to students, but to receive data about them which can help the teacher adapt his or her teaching methods to meet the needs of the students. يعني كيركز لنا على انه يساعد الاستاذ باش يوصل لواحد الطريقه او لا teaching method، واحد الاستراتيجيه تدريسيه ولا تعليميه ناجعه اللي تقدر توصل الفكره، توصل الدرس بواحد السهوله اكثر للتلميذ. يعني هذا هو formative assessment. دابا شفنا assessment types، غادي نشوفوا test types. The first one is proficiency test. It is a type of test that measures a student's knowledge of a language or his or her ability to use that linguistic competence functionally. يعني proficiency test كيركز لنا على انه يقيس المعلومات ديال التلميذ، كذلك القدرة على استعمال التلميذ اللغة ويوظفها بالطريقة الصحيحة، يوظفها مثلا يستعمل عملية تعجب، الاستفهام إلى آخره. يعني باختصار proficiency test هو امتحان ديال كفاءة التلميذ باستعمال اللغة. Type 2 placement test. It is a test that is aimed at storing test takers into groups so that they roughly have the same level as other students in the group when they start studying. Placement test دائما كيكون in the beginning of the year، كيكون دائما او عادة في بداية ديال السنة. شنو كيعني لنا هذا البليسمنت تيست؟ هو واحد التيست اللي كيعاون الاستاذ باش يقسم
تلامد المستويات. يعني كيقسمهم لمجموعات، المجموعه الاولى مستواها مرتفع، المجموعه الثانيه مستواها متوسط، and المجموعه الثالثه والاخيره لمجموع المستوى ديالها ضعيف. يعني هكذا كيساعد وكذلك كيسهل عليه طريقه التعامل مع التلامذ ديالو. هذا هو placement test. نشوفوا تيست 3 اللي هو diagnostic test. It is purpose to pinpoint the strengths and the weaknesses of the test takers. It is usually designed to give remedial instruction. يعني هذا diagnostic test حتى هو كيكون في الاول ديال العام، يعني in the beginning of the year، باش الاستاذ كيشوف المستوى ديال ماشي مستوى، كيشوف نقاط الضعف ونقاط القوه ديال كل تلميذ. حتى هو غالبا كيكون at the beginning of the year. يقدر يستعمل واحد التيست ويكون الغرض ديالو diagnostic test و placement test، ولكن حنايا ضروري هنايا باش نتفاداو الاسئله اللي ممكن تجينا هنايا ممكن ناخذوا كل تعريف على حده باش نفهموا اكثر، يعني باش الاسئله منين تجيونا نكونوا عارفين كيفاش غادي تجاوبوا فيهم. يعني diagnostic test كيركز لنا على نقاط ديال الضعف ونقاط القوه ديال كل تلميذ. formative test اللي هو اللي سبق لي شرحته في assessment، اللي هو it is an ongoing process of testing that helps the teacher make improvement on or change their educational strategy. اللي هو كيركز لنا على teaching process، على العمليه التعليميه، واللي كتساعد الاستاذ على يعني يوصل لواحد الطريقه ناجعه باش يشرح الدرس. التايب الاخير اللي هو achievement test. It measures what has been learned in a course or a sequence of courses. It measures the extent to which test taker learned the material presented in a course. achievement test هو واحد التيست اللي كيديرو الاستاذ مورا كل درس او مورا مجموعه من الدروس باش يشوف التلامذ ديالو واش فاهمين الدرس او لا. يعني يقدر يكون عباره على سؤال، ممكن يكون عباره على discussion، واحد المحادثه between the student and teacher or between students، يعني يكون بين غير التلامذ بيناتهم، بطرح عليهم سؤال ويخليهم يناقشوا الموضوع، او لا ممكن يكون ما بين الاستاذ والتلميذ، يعني الاستاذ يدخل في عمليه ديال الحوار ومناقشه مع التلاميذ ديالو باش يقيس ويشوف واش التلاميذ ديالو كيفهموا الدروس، يعني الدرس ديالو واش وصل للستاندردز اللي حط في الاول. غادي نديروا مازال ليسن بلان، غادي نشرحها لكم، غنعطي لكم من انواع ديال الجدادات وغادي نشرحهم لكم باش مبقاش عندكم مشكل في هذه الجداده حتى هي. فكنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون واضح. اللي شرحنا اليوم بصفه عامه اللي هو انواع ديال الاسسمنت اللي هما جوج فورماتيف اللي كيعتمد لنا على العمليه التعليميه ديال الاستاذ، والسوماتيف اللي كيعتمد لنا على النقطه النهائيه. كذلك شرحنا تيست تايبس اللي هما diagnostic test اللي كيعتمد لنا على نقاط الضعف ونقاط القوه ديال التلميذ، placement test اللي كيعاون الاستاذ باش يقسم القسم لمجموعات حسب المستويات. عندنا achievement test اللي كيركز لنا على الاستاذ انه يشوف الدرس ديالو واش التلاميذ ديالو فهموا الدرس ديالو او لا. كذلك عندنا proficiency test اللي كيوري الاستاذ القدرات ديال الطالب او ديال التلميذ، يعني واش متمكن من اللغه، من استعمال اللغه ومن توظيفها بطريقه صحيحه. والاخير اللي هو formative test اللي كيعتمد لنا كذلك اللي كيساعد الاستاذ باش يادابتي او يعدل او يعاود يصيغ الطريقه باش يشرح الدرس الا كان فيها شي خلل، او لا يزيد يطورها لقدام. يعني عطيتهم لكم ماشي بالترتيب كي قلتهم دابا، خاصكم نتوما تعقلوا عليهم ماشي بهذا الترتيب هذا، خاصكم تعقلوا على كل واحد بوحدو، يعني باش في الامتحان ما يكونش عندكم دوك المعلومات مخلطين بزاف. فما بقى لي غير نقول لكم ان عندكم شي مشكل في شي درس ما تردوش انكم طرحوه لي، غادي نشرحه لكم بطريقه مبسطه.
if you have any question I will be glad to answer you. يعني ما تردوش انكم تسولوني اي سؤال. بلا ما نطول عليكم بقى لي غير نقول لكم see you soon. If you like the lesson please subscribe to my channel. Bye.